Okay guys، اجيت اخذ مريومة. عم هوي السيارة شوي لانه شو جيت اخذ مريومة. ليك ليك ليك، شوفوا لي مريم عم ترقص مكيفة. تعال، اوه والله الفستان نار اللي لابسته مريم الصراحة، wow يعني look خطير. تعي تعي، هي نسيت افتح لها الباب. روقوا، يلا تعالي. Single؟ لا شو هال look؟ انا اليوم single. هي اليوم single، هي اليوم انا اليوم هربانه من كل العائلة اليوم. اليوم هربانة من ايليا ومن علي ومن كلهم. علي ومن بي علي، حرام والله كثير منيح. لا حرام حرام. لك علي لك. يلا bye. اليوم مريم single. يا بيسان برا اذا مديت ايدك على الحديدة بتحترق. بعرف بعرف. رايحين ندلع نفسنا انا ومريومه، رح تغير شعرها، رح تغير لون شعرها لانه ملت منه. لازم يعني يعطونا شو نعمل الوان. انتي انا وياكي بنعمل نفس اللون اليوم، خلص يلا خلص توكلنا على هي إلك. على فكرة بتعرفي انه هلا درجه اللون انا افتح بشوي. ايه انا هذا عسلي، بس انا رح اصبغ مثل هذا. وانا لازم يكون اخف من هيدا بس. ايه مثل اللي عندي هيك. ايه بالضبط. فيلا let's go. اعمل اظافري كمان طلعوا.